السلام عليكم حبايبي، كي راكم؟ لاباس؟ الحمد لله يا ربي. نتمنى نتوما تشوفوا في هذا الفيديو وتكونوا بخير وعلى الف خير. كما راكم تشوفوا، اليوم الوجبة تاعنا هي باذن الله السلق. ها هو وينه بعدما غسلته وقطعته، ها هو وينه مغسول ومقطع. السلق هذا هو السلق. نبدو على بركة الله. كما راكم تشوفوا وراني موجده المقله نتاعي. نبدو على بركة الله. كما راه نديروه هنا في المقله، ها هو وين. وجبة خفيفة ظريفة، وجبه كاملة. ما نديرهاش غير روحها نفورها ولا لا، باغي نديرها اليوم وجبة كاملة. نبدو على بركة الله، بسم الله. عندنا السلق تاعنا، نديرو له البصله، نديرو له الثوم، يلا نديرو الثوم، هاهو هنا ندخلوها كاع. قصبر معدنوس، وني دايرة هنا زوج حبات طوماطيس راني حكيتهم كما راكم تشوفوا. رشه تاع زبيب، خلطوا المالح مع الحلو. les épices، راه عندنا فلفله حمراء، كركم، قرفه والملح. ما نساوش الحمص، اني مجدته. الحمص راه طايب حتى الاخير نديروه، هو بروحه ما يطيبش بزاف، راه عنده ما يطيبش كاع بزاف. نتوما تعرفوا كيفاش الطياب تاعها، هذه هي، ماش كاينه حاجة اللي تشد في الطياب، هذه 5 الطيب. ونزيدو الزيت، ها هو وينه، راني دايرة زيت الزيتون. قلنا الحمص حتى الاخير ان شاء الله. هنا نزيد لها واحد نص كاس تاع الماء، غير نص كاس، ونخليها ها هي. نقصلها ونخليها تطيب وتوجدنا اسهل والذ سلق. هذا هو بطريقة مختلفة، لخاطر الاغلبية تاع الطرق يفوروها، كاين كل واحد وطريقته، كل واحد وطريقته. كاين غير اللي يفور لها ويديرها الثوم وياكلها بزيت الزيتون. اليوم راني درتها طريقه مختلفة واكيد لذيذة. نقصلها ونتلاقاو في صحن التقديم. شوفوا السلق تاعنا كيفاش راه، ها هو هنا، ها هو وجد، راه يا سلام. هو نحطوه. نحطو معاكم. طبق رائع وراه يشهي، حمص، زبيب، سلق، يا سلام. ما ننسوش الحار تاعنا. جربوه وقولوا لي. هذا وقت تاع السلق، صايي. وها هو الطبق تاعنا راه وجد. وصلنا لنهاية الفيديو. احسن طبق سلق، يا سلام، جربوه وما تندموش. كنتم مع الحاجة حياة. سلام.